مالكم والله ما قارب بجابري سير كفر توت نادي بستمبر بعد أكانتي كم بدي فديرا أكانتي توان بنا تودي سيد فتشون دندور أبانا باتي دي بتاع أبانا أكانتي سيلا دي فتشون دندور إيرا خلاص يوم مسؤول أشوف بربادي يو كيسا قالي فردو والله لازم فردو أنا وقت يكونوا بلدين قبل كونوا كون كوت كونوا وفتو لما فاكونوا سنجروتش والله لازم نما إنن كده الدورة كده سنك تتعلق قوتني نقطني حتى مو أنا دونا ما ترجمنا أنا في مسوت رمو خن برات ترجمي جناني نجتين بيا كينيا بيا كيا كادي بيا كو كادي من كسر يونا رمو توري سيو مالي كده سر رمو كده تون قبل نجتين عرسة ترتني بر أرمى أكانتي نركب أشوف تتفتني جروب بيران أو ما أفضل نكده فده كوان تو في أباك كندي بس نيجي أباك كندي بس مالك كم موجا باكي قبل ترى برفض مالك كده فتشون دندو إكسين جوتني دبري ناقود دستان خلاص لبلي كل أجارن ترى عندنا مكان سلارم كأو يروم أنا ما جوين قولوا ركيسة تمولدا بقى إنما نري ماله فرتيو خلاص بمتيرة نراجع دبوا ممكن جت كتوني بتياتيكو يو أجن نامي أجن دعا فتاو سجاد جبسا أول جودة تابركي متى كان تدي فتشوا كتو تمو تم مالشي وان كان كوتشو مالك أو تم مالك أو جدين في دافيان كابو جدين كابو تو مالك أراك ما دبشان فدات تكاني شو جشان تيون من دلقا قدين ديفن تيجي دامو إتنا جالس تمالي واتو هو جنبوس نيسين أكانتي أو تم تو كان كده كمتين ديفن داري أكانتي نبدي كده إرجع كان كوتي أكانتي أنا بنيت كأني والجالنا دورال بنيت ما في ديفن داري لكن ما في ديفن داري وانكو يوبر بعدين تيرا تيسي وان دغدا اساتو تيوبر مقراتان تري براسي باس نرجني مالي فوان في نمي فانا دي ما بر تو كده ما فاس فانا دي ايش يرجع كان كده ان كانتي كما ما بيك انكم ما مثلا مالك دري دغدي طبعا ما لك ابدفتي فدت ما نري او ما تو والله لازم اورومو وريتو تاب بيكاتني غو يغا سن نبر دابت سوري والله اي لاف يو قلتو ماشي اللي كسنيو اقام تركومي خلاص ويا بري نمني ميدمي والله لازم اتكافر استحي مسلمه استي اكبر بعد ما انت كمال تهيومي دمت ويا بري سنسي كفلا والله ويا بريسا